كل يا حمار واحمد الله. قال لابد من صوت يعلم به الله. هذا قال لك قد كان في واحد خطيب جامع بيفعل الخطبة ويشتي يفضح واحد، لذلك اسمع القصة وركز وانت هتعرف ما هو المغزى. فقال لهم في الخطبة: اخوتي المصلين، ان جارنا فلان الفلاني في الشارع الفلاني في الحارة الفلانية يبيع الخمر البلدي، يبيع الخمر البلدي ويعصر الخمر البلدية في المنزل ولا يتقي الله. السكارى في الخطبة سمعوا، كملت الصلاة صاروا لعنده اشتروا. اشتغل قرعة صاحب اللبقة، قال لهم: ما دراكم ما هذا؟ قالوا: صاحب الخطيب ذكرك قال كذا وكذا. قال: هكذا. شبح نفسها العشي صارت على الخطيب زلط فلوس. قال لي: يا منعاه زيد افضح ذي كذب يبيع الخمر. والخطيب قال: لا تقلق يا أخي. الخطبة ثانية وثالثة ورابعة، وكان كل ما يذكر الخطيب يزيد الزباين. رسالة لبعض المشاهير، رسالتي إلى بعض المشاهير: بطل التشهير بالناس وبطل فضح الناس، حتى لو كان كذا ولابس جنز ولابس ورد ما دخلك. بطل انك تلاحق المذيعات، بطل انك تلاحق الممثلات، بطل بطل بطل. هذه نصيحة من قلب أخوك. ولذلك أنصح المشاهير الجداد الذي عندهم أبو 2000 متابع والذي بدأوا يقلدوا هذا الأشياء، وكل ساعة يدور عيوب الناس، وكل ساعة يدور عيوب متابعين، وكل ساعة يدور عيوب مذيعات أو ممثلات أو مذيعين أو ممثلين. من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، ومن فضح مسلما فضح الله في الدنيا والآخرة. حتتجمع عليك الأشياء، تتجمع عليك السلبيات، وتجمع عليك العلامات، وتفضح أمام الناس. ما تشتي أنت إذا كانت نيتك تشتري على حساب الآخرين، الله يعينك لك. حتى لو في واحد بتبصر إنه بيفعل غلط، اتصل له، سر لا عنده، رسل للناس إن مشى وإن ماشي، ما لك دخل، أنت تهدي عليك. أما تسمع به وتوري الناس إنه بيبيع بلدي، أجر اشتروا منه، ولا تقول فلان الفلاني دخلوا يتابعوا بسروا، ولا أدري ما دخلك. الله بيقول في القرآن: مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. إذا شفتوا واحد من 100,000 متابع وبيسب، هذا مش كلمة طيبة، بيخالف قول الله. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. لكم منا أطيب التحايا، وسامحوني إذا زعلتم مني الذي عدمت جداد.